Good morning, 8th grade. Hope you are doing well. We have a new lesson today, grammar, I wish. So please open your student book, page 71, and follow with me. Before I explain the role of I wish, I will tell you something in Arabic. بالعربي إنه بدي أحكي لكم شغلة يا تامن، إنه لما أنا أحكي عن wish اللي هي حالات تمني، في عندي ثلاث حالات تمني، في عندي ثلاث حالات تمني بال present، بال past، بال future. بس لما أنا أجي أحكي عن شغلة بالتمني برجع بالزمن لورا. يعني إذا كنت بحكي شغلة هلا بال present، يعني هلا بشرح عنها هلا، أنا بستخدم زمن إيش؟ الماضي. لكن إذا كنت بحكي عن شغلة يعني إنه تمنيتها بالمستقبل، بستخدم زمن إيش يا مس؟ بستخدم فيها ال could أو ال would. أما إذا كنت أنا عم بحكي عن شغلة بالماضي، يعني شغلة ماضية حدثت وبحكي عنها هلا يا ريتها، يعني بتمنى إنه الشغلة صارت في الماضي وبحكي عنها يا ريتني مثلا عملت هالشغلة، فبستخدم زمن، إحنا بنحكي عن شغلة ماضية بس شو بدي أستخدم زمن؟ بستخدم زمن الماضي برضه، بس الماضي التام، الماضي التام. يعني بال present بستخدم زمن ال past، ال future بحكي عن شغلة مستقبلية بتمناها تمني بستخدم ال present، يعني برجع بالزمن شوي لورا، يعني ال present برجع بالزمن شوي لورا لل past استخدمت. أما بالنسبة لل future برجع بشوي للزمن لورا اللي هو present، بس بال past لوين بدي أرجع كمان؟ في هاي الحالة بصير أضحك، وين بدي أرجع؟ فبحكي أنا بدي أستخدم ال past perfect. يعني مثلا عندي ثلاث جمل، ركز بالجمل مثل اللي أنا بدي أحكيهم. I wish you were، طلع شو حكيت؟ I wish you were here with us. تمنيت لو أنت كنت معنا. I wish you were. هسا أنا بحكي هذا الحكي هلا بحكيه بال present، بس زمن اللي حطيته بالجملة you were اللي هو past. I wish I had traveled with you. أنا بحكي عن شغلة ماضية صارت، بحكي عن شغلة ماضية، تمنيت لو إني سافرت معكم، فبحكي I wish I had traveled. فأنا حكيت لكم لما بدي أحكي عن شغلة ماضية بستخدم زمن ال past perfect اللي هو had مع التصريف الثالث للفعل. في عندي كمان جملة I wish I could join you the next time. I wish I could join you the next time. هون بخطط شغلة للمستقبل، فاستخدمت فيها زمن ال could مع verb 1 اللي هو يعني بشكل عام نحكي عن ال modal، يعني يا could يا would بستخدم. تمام. We have examples here. We have I wish here three pictures. Okay. I wish I didn't have so much homework. بحكي لكم إذا بحكي عن شغلة بال present بصير بالتمني بحكي عنها بالماضي، بستخدم زمن الماضي. هون I wish I could fly. هون بتمنى إشي يعني للمستقبل، بتمنى لو إنه يطير. تمام. هون بتطلع قاعد إنه كيف هذا بطير، فبحكي لو إني أنا أطير، فبحكي I wish I could fly. Okay. We have more. Okay. Learn this here. We use wish. إذا زي ما حكيت لكم بستخدم wish مع ال present ومع ال past ومع ال future مس. To say that we want something to be different from how it's now. I wish I could play the piano. تمنيت لو إني أتعلم البيانو. هون شغلة مستقبلية could، فإحنا دائما أصلا بتكون القاعدة عندنا I wish بحط جملة عادية اللي هي subject مع verb مع object. تمام. Do you ever wish you had a lot of money? I wish it wasn't so hot. في شغلة هون مس ب to we can use were. أنا بستخدم were بدلا من was بهاي القاعدة فقط. أصلا أنا بالعادة بعرف إنه ال singular pronouns he وال she وال it باخد was، بس بهاي القاعدة I wish التمني اللي فيها ثلاث حالات بستخدم were مع كل ال pronouns، ال I، ال he، ال she، ال it، ال we، ال you، وال they، بستخدم were. زي هاي الجملة I wish I were. بالأصل لازم أحكي I wish I was 21، بس هي لا، كأصح إني أحكي فقط في هاي الجملة قاعدة التمني بحكي I wish I were 21. تمام؟ Okay, we have some okay, we have exercise here. Write sentences starting with I wish. بحكي لك اكتب جمل باستخدام I wish. بعرف اني اذا بحكي عن شغله مضارعه هلا بحكي عنها بستخدم زمن الماضي، بحكي عن شغله ماضيه حدثت زمان وتمنيت لو انها صارت، يعني تمنيت لو اني عملتها. بستخدم ال past perfect اللي هو had بعد التصريف الثالث للفعل. إذا بدي أحكي عن شغلة بتمنيتها بالمستقبل تصير للمستقبل بحط could، بحط I could أو I would. تمام؟ نطلع هون على ال examples معطيني اياهم. I can't drive، I wish I could drive. هون اتمنى شغله للمستقبل انه يصير يسوق يعني. I wish، بستخدم I wish وبحط جملة عادية اللي هي subject verb object اللي هي بتصير I could، I could drive. فعندي could مع التصريف الأول للفعل إذا كانت مستقبلية، هاي الحالة ال future. I don't have a laptop، I don't have a laptop. شو بصير حل الجملة عندي هون يا تامن؟ بصير أحكي هذا، بحكي I wish I don't have a laptop. هو بشغلة يعني هلا بحكي عن ال present، هو بحكي بحال ال present. إذا بدي أحولها مع wish بتصير بالماضي، فبحكي I wish I had a laptop، يعني ما بطلع كأنه ما في نفي، و have تصريفها الثاني اللي هو بال past had. 3 I don't like vegetables. فشو بحكي هون؟ I wish I liked vegetables. هون بحكي برضه بال present، بس انه هو بتمنى شغله هون هلا بال present، بس لكنه بده يجي يحكي مع wish فبتصير ال present بستخدم مع زمن الماضي اللي هو past. تمام؟ يعني يا تامن انا رح ان شاء الله ببعث لكم answer sheet في exploit 1 و 2 وبرضه بال workbook ان شاء الله. وبرضه بس بدي ارد اكد عليك شغله، انه اذا بدي احكي في زمن ال I wish، اذا بدي احكي اذا جملتي بال present بدي ارجع الزمن لورا بصير past زمن الجمله مع I wish. اذا شغله مستقبليه تمنيتها للمستقبل برجع الزمن لورا بستخدم في الجمله present، زمن ال present. اذا الشغله ماضيه اصلا، يعني من اصل هي صايره من زمان وتمنيت لو اني عملتها من زمان وهي اصلا قديمه يعني past، ما بقدر ارجع الزمن هون لورا لاني اصلا انا بالماضي، فبستخدم زمن زي كاني بحكي عن passive reported speech sorry، فبستخدم زمن ال past perfect. تمام؟ اللي هو had مع التصريف الثالث للفعل. استنوا مني ان شاء الله راح ابعث مع هذا الفيديو PDF شرح للقاعده I wish برضه مع جمل للتأكيد يعني، وبرضه ان شاء الله راح ابعث حل برضه هاي الصفحه. That's it. Thank you for listening. Goodbye.